السلام عليكم. هاد السيونس هادي غادي نشوفو فيها واحد الدرس ديال السنه الاولى اعدادي اللي هو تريونغل بارتيكولي. دونك المثلثات الخاصه. اذا اول مثلث غادي نشوفوه هو تريونغل ريكتانغل. مثلث دونك ريكتانغل جايه من المستطيل، اذا مثلث قائم الزاويه. مثلث قائم الزاويه يعني عنده زاويه قائمه. دونك شنو كتعطيني زاويه قائمه؟ كتعطيني قياس اللي هو 90 درجه. اذا باش نرسم مثلث قائم الزاويه غادي ناخذ الكوس ديالي وناخذ زاويه قائمه، اولا ناخذ لو رابورتور اي المنقله وندير واحد الزاويه هنا الضلع وناخذ 90 درجه ونرسم الضلع الثاني. الا كانوا عاطيني القياسات طبعا غادي نستعمل القياسات، ما كانوش عندي. المهم عندنا هنايا زاويه قائمه اي قياسها 90 درجه. فهمنا؟ دونك باغ اكزومبل قائم الزاويه في ا، بقى لنا بي و سي. اذا هاد بي و سي زاويتان كي دايرين. مادام هنا عندي 90 درجه، هذه غادي تكون قل من 90 وهذه قل من 90، لاننا نعرف ان مجموع زوايا دونك مجموع قياس زوايا المثلث كتعطيني 180 درجه، اي ان قياس الزاويه ا زائد قياس الزاويه سي زائد قياس الزاويه بي كيعطيني 180 درجه. فهمنا؟ دونك الا كانت هذه ا 90 درجه، هذه وهذه خص يكونوا قل من 90. ما يمكنش هذه تكون فيها صفر وهذه 90. الوغ شنو غادي يكون عندي؟ هذه قل من 90 وهذه قل من 90. اذا في المجموع هنا باش نوصل ل 180 90 نحيدها 180 غادي يكون عندي ما بين بي و سي 90 درجه. دونك المجموع ديال بي مع المجموع ديال سي غادي يكون عندي 90 درجه. اذا هذه خاصيه ديال المثلث القائم الزاويه. عندنا هنا فين كاينه قائمه زاويه قائمه غتكون عندي 90 درجه. بي و سي غادي يكون المجموع ديالهم 90 وكنسميوهم دو زونغل كومبليمونتير. دونك جوج نتاع الزوايا متكامله، وحده كتكمل لي الاخرى. داكوغ؟ اذا غادي نمشيو نشوفو. دونك قبل ما نكمل غادي نقول لكم السميه نتاع زاويتان دونك حادتان. زاويه حاده انغل كنسميوها انغل ايغو. داكوغ؟ انغل ايغو. دونك عندنا واحد التمرين هنايا كيخص المثلث القائم الزاويه. دونك هذا تمرين خاصيه مباشره. دونك قبل ما نمشي لهذا التمرين هنا شفنا الخاصيه المباشره. الا كان عندي قائم الزاويه هنا كتكون عندي 90 درجه، هذه زائد هذه تعطيني 90 درجه. دابا العكس، الا لقيت مثلا شي مثلث عندي فيه واحد الزاويه كتعطيني 90 درجه، شنو غادي نقول عليه؟ غادي نقول عليه بلي مثلث قائم الزاويه. داكوغ؟ وإلا مثلا لقيت واحد جوج تاع الزوايا المجموع ديالهم كيكون يساوي 90 درجه، يعني الثالثه ديريكتومون غادي تكون 90 درجه، وبالتالي غادي يكون قائم الزاويه. دونك هذه العكسيه. اذا غادي نمشيو لهذا التمرين هذا نشوفوا شنو فيه. عندنا ا بي سي ان تريونغل ريكتانغل. D'accord? A B C un triangle rectangle en A. Donc غادي هنا ما مطلوبش مني الشكل، فقط نجاوب على calculer la mesure ديال ACB الزاويه. اذا انا نحاول انني باش نعاونني الشكل نمشي للدفتر ديالي ونرسم مثلث A B C. دونك قائم الزاويه en A غادي نحط هنا 90 درجه في A. دونك فين قائم الزاويه نحط 90 B C. داكوغ؟ اذا عطاوني الزاويه ب فيها 75 درجه. فهمنا؟ اذا لاحظوا قالنا غير الزاويه سي كيفاش غادي ندير نخدمها. اذا حنا كنعرفوا باللي مجموع قياس زوايا المثلث كتعطيني 180 درجه، وانا المطلوب مني فقط نحسب وحده، وعندي علما ان عندي قياس الزاويه ب وقياس الزاويه ا. اذا سهله.
شنو غادي ندير؟ اول حاجه نكتب on a ABC un triangle rectangle en A. alors إلا كان قائم الزاوية في A alors الزاوية اش حتساوي BAC égal دونك 90 درجة A، ونعلم أن دونك ABC نكتبها هنا تساوي 75 درجة. alors شنو غادي تعطيني؟ شكون اللي كنقلب عليها؟ هي ACB، نكتبها هنايا تساوي 180 درجة ناقص شنو غادي ندير؟ غادي نقسم من 180 درجة مجموع هاد الزاويتين، إذا 90 ناقص 5 عفوا زائد 75. إذا هنا ضروري نحط الأقواس. هانتوما إلا ما درتوش الأقواس ودرتو 180 ناقص 90 زائد 75 هكا بهذا الشكل، دونك هنايا شنو غادي تعطينا؟ 180 ناقص 90 شحال تعطيني؟ 90 زائد 75 إذا تعطينا 5 7 16 165 درجة 165 درجة. حنا قلنا في الشرح باللي هادو زاويتان حادتان، يعني القياس ديالهم ديما خصني ملي نكون في مثلث قائم الزاوية القياس ديال الزاويتان المتبقيتان عندنا خصهم يكونوا قل من 90 درجة. إلا لقيت كثر من 90 درجة عندي خطأ. وهنا شوفوا شنو لقينا، أجيو نحسبوا هذا 180 ناقص دونك ديما حنا في الأقواس كنسبقوا ما بداخل الأقواس، فهمنا؟ سينو إلا حيدنا الأقواس كنحترموا الإشارة نتاع الطرح، دونك الطرح قبل الأقواس كتغير لي الإشارات، يعني تولي لي هنا ناقص 90 ناقص 75 جوج تاع الناقص. إذا اللي ما يعرفش يحسب ما بداخل الأقواس اللي خرج له نقص 180، دونك 90 زائد 75 شحال تعطيني؟ هي 165 درجة هي اللي حسبناها هنا. لاحظوا دونك هنا عطاتني ديريكتومون أس بي 165. هنا شوفوا دونك شحال غادي تعطينا هنايا؟ دونك 15 درجة، فهمنا؟ دونك أس بي عطاتني 15 درجة، وهنا العملية اللي غلطت فيها في الكتابة عطاتنا 165. الوغ نتأكدوا نجمعوا 15 مع 75 مع 90 باش نلقاو 180. إلا كان عندنا خطأ دونك ما لقيتش 180 كاين خطأ، لقيت 180 عندي صحيح. دونك في الوسخ ديالي 15 مع 75 دونك 5 زائد 5 هي 10 7 والواحد والاحتفاظ هي 9، إذا 90 مع 90 هي 180 درجة، وبالتالي عندي صحيح. فهمنا؟ دونك نحاول ديما أنني ما نخطأش هنا في هذه العملية. دونك نوقف الفيديو نحاول أنني قبل ما ندير لكم الجواب خدموا هذا التمرين عاد رجعوا شوفوا التصحيح. فهمنا؟ دونك نقول الجواب ونمشيو لإكزرسيس آخر سامبل اللي فيه الجداول. إذا عندي هنا واحد الجدول ونعطي مثلا ABC triangle rectangle en B par exemple en B. d'accord دونك ديما في الوسخ ديالي ندير هذاك المثلث ديالي قائم الزاوية في B AC. فهمنا؟ إذا هنا الزاوية ABC، هنا الزاوية ACB، وهنا الزاوية BAC. فهمنا؟ دونك نعطيو ثلاثة نتاع لي زيكزامبل. مثلا عطاوني هاد الزاوية 25 درجة، عطاوني هاد الزاوية عفوا هنا 25 درجة، مثلا عطاوني هنا 30 درجة، وهنا مثلا عطاوني
15 وهنا 90. إذا خصني أنا نعمر هاد الجدول ديالي. دونك كيفاش غادي ندير نعمرو؟ سامبل، شنو عندي؟ ان تريونغل ريكتانغل. اون فوا نسمع تريونغل ريكتانغل مثلث قائم الزاويه، خصني اول حاجه نعرف فين بي. اذا شنو غادي نعمر بي 90 درجه. مثلث قائم الزاويه الترجمه ديالو رياضيا هي انه قياس ديال الزاويه ديالو كيساوي 90 درجه. هادو اللي بقاو لي ما رانيش عارف شنو فيهم. دونك هنا المعلومه الوحيده اللي عندي ان ما بين ا و سي كيساوي المجموع ديال ا زائد سي 90 درجه، وهاد الزاويتان هما زاويتان حادتان. اذا هنا فقط عطاوني هاد الزاويه وما عطاونيش حتى هاد. دونك هادي راني عندي الجواب بويسك ريكتانغل اون بي اي بي خاويه. اذا نجيو نعمر 90 درجه. فهمنا؟ بقات لي هاد. دونك كيفاش غادي ندير الكالكول ديالها؟ كما خدمنا التمرين اللي قبل. مجموع قياس الزوايا مثلث هو 180، نقص منه بين قوسين 90 زائد 25. داكوغ؟ ونشوف شحال عطاني. 180 ناقص دونك 5 وعندي هنايا 11. فهمنا؟ 180 نقص منها 115 دونك 10 ناقص 5 هي 5، 8 ناقص 2 هي 6، 1 ناقص 1 هي 0. إذا 65 درجة. فهمنا؟ دونك هكا كيفاش ندير نخدم ونتأكد في الأخير. هذه فيها 90، 5 زائد 5 هي 10 و6 زائد 2 مع الاحتفاظ هي 9. إذا المجموع ديال هادو عطاني 90 درجة وهذا 90. إذا المجموع خصو يعطيني هنا 180 درجة في المجموع. دونك راح نتمشاو هكا ماشي هكا. بي زائد سي زائد ا. مزيان. نمشيو للسطر الثاني. شنو عندي هنايا؟ عندي فقط ا فيها 30، ما عنديش سي وما عنديش بي. دونك قلنا بي قائم الزاوية في بي. إذا ديريكتومون نعمر هنا 90 درجة. هنا عطاوني 30. إذا شنو غادي ندير باش نخدم هادي؟ كيما خدمت هنايا 180 نقص منها بين قوسين 90 زائد 30. دونك تساوي 180 ناقص 120 تعطينا دونك 60 درجة. فهمنا؟ قلنا هاد السطر التالي. عطاوني هنا 90. دونك هنا بجوج ما عطاوناش باش نتوما تعمروهم باش تكون عندكم الفكره ريكتانغل شنو هي الترجمه ديالها هي 90 درجه. هنا عطاونا الجواب. دونك 90 زائد 15 بقى لي غير ا. هنايا سي 15 وبقات لي ا. شنو غادي ندير؟ كيما خدمت هنا. اذا هذا الجدول نفس الخدمه. 180 نقص منها بين قوسين 15 زائد 90. دونك تعطيني 180 ناقص 15 زائد 90 هي 105. دونك هذه 15. إذا نقص 180 نقص 105، 10 ناقص 5 هي 5. دونك 8 ناقص 1 7، 1 ناقص 1 0. إذا 75 درجة. فهمنا؟ دونك هنا 75 زائد 15 هي 90 درجة. وبالتالي نكونوا كملنا هاد التمرين ديالنا. إذا حتى الفيديو المقبل إن شاء الله.